الله استاذك. هلا وعين هلا. شو ناشدك؟ هاي منطقتي. منطقتك مسجله باسمك حبيبي ولد القرية، كل ما نعرف اخيه اثنين انا ان شاء الله وسبعة اللي يجيب نتيجة. هاي سكينتك مو؟ لا. لك يابا احنا مسدسات وجايبين العيشة قوة. العبرة مو بالسلاح، حامل السلاح خالي. يا هم صدق، اقول لك ليش ما نتفق؟ شلون؟ بعدين احنا خريجين سجن واحد، واحد لك واحد لي. اتفقنا. اتفقنا؟ اجا واحد، اجهز اجهز اجهز. اقف اقف اقف. دبر بجيبك، ما شايل ولا فلس. شايل ولا فلس؟ ايه. ايش تشتغل انت؟ بلا فخر معلم. وين ترى تعبان، تفضل. يلا اجر منا، يلا شي. اروح؟ جاي. لا تعال تعال تعال. تفضل. الله وياك. نعم الله. صدق كذي. كان اياها؟ اي ليش اعطيك اياها اخي معلم مسكين خطيب شو محصل هو هذا؟ اما اخوك دهوان. ادري يا اخوي على عيني وعلى راسي بس السلام عليكم. السلام. هلا وعين هلا. احنا بعدين خير خير خير. شنو فيكم متعاركون؟ يلا امشي تتدخل امشي امشي. تعال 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 تعال. نعم. ليش انت جاي جنطه؟ قال عينك. يا اخوان على كيفكم الله يخليكم. بالجنطه على كيفكم. بعدين انت شايل السلاح وانت شايل سكينة، ما شاء الله ما شاء الله. اخي عيب عيب تشيل سلاح. طلعت طلقه وضربت اخوك، شو تقول؟ طلعت طلقه وضربت اخوك، شو تقول؟ طلعت طلقه وضربت اخوك، شو تقول؟ وانت شايل سكينة ثرم بيها بصل ما يشتغل. دوخر معينها مدمعه، دوخر. ضم المسدس ضم المسدس وماكو فرق انتوا اخوان. بعدين هاي الجنطه لي شنو له؟ اني قبلك قلت اوقف، مو قلت لك اوقف؟ قلت لي انا قلت لك ما فرق. انا قلت لك انا بدك انت لا تتدخل، قلت لك انت لا تتدخل. ماشي ماشي. انت قلت له اوقف، بس منو صاحب المسدس؟ انت لو اني انا صاحب السكينة وصحت عليه. انا شايل المسدس. ما السالفة بعدكم ماكو فرق. بعدين هذا المسدس لا تشيله، عيب عيب. شو ضمه ضمه جد الامريكان، ضمه ضمه جد الامريكان، ضمه ضمه جد الامريكان. جيبه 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 جيبه، انا اصدقائي ذولا جيبه. تحرك. دبل جطاي. هاي الفهيم. دبل السجن دبل السجن. وين وديتها؟ هذا بعد قدام. نعم نعم. اخمش. جيبه. دير المسدس، يلا طلع فلوسكم. طلع فلوسك. وانا هسه انطيت للمعلم. طلع فلوسك طلع فلوسك. فد لحظة اكمش حتى ما تعرفوني. جيب هنا، جيب فلوسك، جيب فلوس، اختلقت، جيب فلوس، جيب يلا امشي امشي. ها مسدس لك فارغ، ما بي مخزن. هذا عتب عليك انت ابو السكينة. مو مالت مال مطعم، منو قلت تذبح؟ مال مطعم مال السكينة قدامي. يلا امشي امشي يلا. فلوس فلوس. اختنقت عم هيك شغلي والله. كيف سلابه. سلبه يا سلابه خنتي العهد وياي وياي وياي.